دابا هذا واش فقيه ولا شنو؟ دابا واش هذا فقيه ولا امام؟ مالو مسكين؟ شي واحد يعطيه شي فيل ولا شي سبع في سبيل الله باش الله يدعي معنا. دعي معكم، حق الله العظيم. اليوم 24، اليوم 26، خصنا نخلصوا الويفي. ودابا بالرغم من، قول لي واش هاد الدواء بصح او لا كيتفلى علينا؟ الله اعلم. المهم الاخوان، هاد الطريقة ما خداماش لينا والو. واش نقدروا نسعاو بنادم ولا نخويو على راسنا شي حاجة ولا نتكشاو في شي خنشه؟ داكشي علاش اختارينا الطريقة الثالثة اللي غادي تخلينا ما نسعاو حد، ما نتحايلوا على حد. دايرين رقيه تماما 100 درهم، الانسان 100 درهم، اما انسان اللي ما عندوش. ودي خلينا من الناس اللي ما عندهمش. قال لك 100 درهم الواحد، كيدوز معاه غير 20 دقيقه. الا ضربنا اسيدي في 10 ديال الناس غادي تعطينا 20,000 ريال. ولكن واخا هكاك اخواني. 1000 درهم كترقي بكلام الله، والله الا انتم نصابه وحق الله. لا والله ما هي على 8000 درهم وحنا تنلوموا في الوزير اللي كيشد 4 ولا 5 ديال المليون في الشهر، هذا يقدر يجمعها في نهار. والله تنصابه. والله. والله تا عرفتي شنو عقابكم عند الله كبير. العظيم. والله تنصابه انتم. انا رطب، يعني حركات ديالي رطبين، الحركات ديالي. انا مشيت لعند الاطباء، قال لي الاطباء ما عندهم ما يديروا لي، راه عندك الجن العاشق، هادشي كيتعالج بالقران. من بعد وحتى وليت كنحس بشي حاجة ماشي هي هادي، بحال ملي كيبدا كيدير الرقية كيبدا بحال كي الجسد ديالي كيبغي يستغلني. خطره زاد داكشي بزاف، يعني زادوا دوك التصرفات، دوك الحركات، يعني بدا كيزعم كثر. صراحة باش نكون معكم صريح، راه كاينين اللي داروا هاد الرقية وخدمات لهم. 10 دراهم هي قيمة الزيادة عندما يتعلق الأمر بقنينة غاز.